سأخرج من حرير العاشقات ومن ذهب يخون معلقاتي، ولي لغتان فصحى أنجبتني ودارجة سأمنحها رفاتي، ولي شرف الصعود إلى غيوم تقطرني على خدر الفتاة، ولي خبز الخرافة ملح دمعي رمال بداوتي خمر فلاتي، ولي باب على الملكوت نبع بوادي الجن عين للمهات، ولي أبدية الصحراء ليل بآلاف النجوم الشاحبات، حنين النوق ياقوت القوافي ولألاء التصعلك في الفلات، ولي ما ليس لي خمسون أما ولكني يتيم الأغنيات. سلاما يمرء القيس انتهينا حقائب في مطارات الشتات، أنا لا أعبد الأصنام شعرا ولا أبكي الرسوم الدارسات، فطمت عن الوقوف على خراب وتأبين الرماد بنهنهاتي، برئت من افتخار عن جهي بأيام العظام الباليات، ولم أصعد إلى نسب عريق سوى نسب الصحيفة والدوات، سقطت إلى الحياة دما أليفا يخوض المعمعان بلا أداتي، وما لي في رباط الخيل جهل جهادي في رباط الغانيات، أنا ما لا يحب الناس مني إمام اليأس مهدي الغوات، ورثت من الحضارة خمر كسرى وآلات القيان العازفات. سلاما يا ابن هانئ نحن جئنا بعصر الشك لا عصر الهدات، عنيدا أبتغي ما لا يسمى وحيدا أستظل بمعجزاتي، سأخترق النبوءة دون خوف على خيل المعاني الخالدات، وها أنا في الثلاثة من سجوني غراب الروح ينعب في لهاتي، شفيت فما شقيت بإرث ماض وقيت فما سبيت بحلم آتي، فكيف طردت من جنات شكي مجوسيا يكفرني قضاتي، ومن أنا والتراب يغوص تحتي ومن أنا في سماء الطائرات، ومن أنا في سلام معدني ومن أنا في حروب الحاسبات. سلاما أيها الحاسوب صرنا قوائم في سلال المهملات، سأبحث عن لزوميات صمتي وعن قبر بحجم تأملاتي، لماذا لا تتابعني ظلالي؟ لماذا لا تشابهني صفاتي؟ لماذا لا تتابعني ظلالي؟ لماذا لا تشابهني صفاتي؟ لماذا خرب النسيان قلبي وخانتني شجاعة ذكرياتي؟ فلا طرب ليأنس بي صحابي ولا غضب ليخشاني عداتي، كأني خارج من كل شيء يسابقني إلى موتي مواتي، بعيدا عن دمي عن حزن أهلي بعيدا عن عذاب الكائنات، يمر الفاتحون على عظامي فلا تدمى ولا تدمى قناتي، أنا حجر النهاية فاتركوني لأغرق في مياه تداعياتي، هوت عشرون أندلسا لأبكي على أطلالها مجد الحفاة، أنا المتحدث الشعبي باسمي وباسم اليائسين من النجاة، مدان بارتكاب الحزن جهرا ومتهم بإزعاج الطغاة، أنا مندوب تدشين لجيل تناسل في زحام الحافلات، تساقط من دم الأرحام كهلا لتلعنه أكف القابلات، نما في السهو في عطن الليالي وفي عقم الخطى والحافلات،
أبشركم بتنين رهيب تنفس تحت سقف العائلات، سيرفض إرثكم دون امتنان ويعبر سخطكم دون التفات، سيرقص في قميص أجنبي ويحشو تبغه بالموبقات، سيهبط نحو غلمته ليأوي إلى قطة الغرام الجائعات، سيصنع من أبوتكم رصاصا لتندلع الجريمة في الجهات، سيفرح عندما تعطيه روما معونة شهوة ومعلبات، سيخرج من رباط الخيل قسرا ويطرد من دعاء المئذنات، سلاما يا ابن عبد الله روما توزع خبزنا وقت الصلاة، لماذا تجرحين صفاء يأسي وتجترحين هدأة خارطاتي، وتبتكرين نافذة لروحي وتخترعين ثالثة الرئات، حنانك أخطر الغرباء قلبي وأخطر ما بقلبي وشوشاتي، أخافك أم أخاف عليك مني، هما خوفاني حنان وعاتي، أجيئك فارغا من كل حلم وممتلئا كقبعة الحوات، من الوعظ الجبان من الأغاني من الخطب التي التهمت ثباتي، وداعا للجمال لشمس آب إذا ابتسمت على خد البنات، لألعاب الطفولة للأحاج لعصفور الصباح لسوسناتي، وداعا للبكاء بصدر أمي لفيروز العيون الصافيات، لطعم البرتقال لصبح عيد تلألأ بالثياب الزاهيات، لسطح طفولتي لدجاج أمي لأفق باتساع تخيلاتي، لمقرعة المعلم حين تعلو فتنفجر العنادل صالحاتي، لحكمة جدتي لسعال جدي لأشجار الحنان الباسقات، لثرثرة الصداقة للمقاهي لقهقهة مهذبة النكات، لآهة أم كلثوم لشوقي لآلاء القلوب الخافقات، لبيت الحب للغد حين يأتي لآلاف الوعود الرائعات، سأفترع الكتابة وهي بكر وأجترح الحقائق ثيباتي، وأنتظر القيامة في هدوء وحيدا تحت سقف مخيماتي.